مرحبا شباب وصبايا لأول فيديو في سيفوي. لو ما بتعرفوا ايش احنا بنعمل روح احضروا الفيديو المقدمة إلنا بعدين ارجعوا هون. موضوعنا اليوم هو القانون الجديد بالأردن اللي بيسمح للزواج على عمر 15. رح نروح على عمان ونشوف ايش رأيهم الناس بهذا الموضوع، بس قبل ما نفرجيكم الآراء رح نحكي لكم المعلومات. القانون الجديد بحكي انه القاضي بيقدر يسمح للي عمره 15 انه يتزوج، بس لو برأيه هذا رح يفيد المصلحة العامة، ومع انه بيطبق على الولد والبنت. احصائيات بتبين انه فقط 372 زيجة بالاردن مع اولاد تحت 18، بس في 11,000 مع البنات. وين في مكان احسن نسأل اهل الاردن من وسط البلد. انبسطوا. عنه من قبل تقريبا اسبوع مطلعين القانون، ما سمعت شو. والله لا، بس اخر مره عادي مثل العالم لما شفته على الاخبار انتشرت عادي، ما بعرف ما فيش قانون جديد. انا سامع عن الزواج المبكر على 15 صح للبنت. لا حتى لو مش سامع وفرض علينا فرض. طب انت ضد هيك قانون يعني ولا بتدعمه عادي؟ انا ضد الواحد يتجوز على 25، لازم على 30 يتفقوا على 15. ما تخزي بكلمة الشاب لما يكون عمره 15 سنة شو عيشته؟ لما بده يشتغل شو راتبه؟ اوكي، شنو بده ياخذ بيت؟ اوكي، يعني حرام ظلم، يعني الشاب يعني سن الزواج اللي بنحكي للشعب الاردني بالذات او كان اي شعب على 25 وطالع، عرفت كيف؟ لا يعرف شو راتبه لما يكون مثلا دارس 4 سنين جامعة، اوكي؟ لما بده يشتغل بشركات خاصة او شركات حكومة تيجي توظيف، مش يكون راتبه يعني من 400 500 دينار لا يعرف يتجوز. ثانيا لما تخذ بكلمة خاصة بالوقت اللي احنا بنحكي فيه هذا، لازم الواحد لما يجي يتجوز يكون ياخذ كمان واحد بيتجوز كمان تشتغل، عرفت كيف؟ يعني تاني عشان يعرفوا يأسسوا بعض. القرار بالعكس كثير منيح انهم عملوه، بس هذا القرار لما عملوه مش عملوه للاسره الاردنيه ولا اللاجئين السوريين. هلا مش انه انا بذنب اللاجئين السوريين، بس انه اللاجئين السوريين قبل ما يجوا على بلادنا هون كانوا بسوريا اصلا على 13 على 15 يكتبوا كتاب، فينزل الاردني هون على سوريا يكتب كتابه على بنت سوريه ويجي فيها. انت فهمت كيف؟ فقلت انه يعني قاصر عمر 15 سنه 13 سنه، فهسه هم لما عملوا القرار هذا عملوه عشان ايش؟ يحموا البنت ويحموا الاهل كمان، مش انه يذموا في البنت، تمام؟ لانه صاروا اصلا قبل ما يعملوا القرار هذا عندنا في البلد هذا لما اجى السوريين صاروا عندك الشباب يكتبوا كتابهم على بنات سوريين من غير ايش؟ ما يروحوا على المحاكم. صار عند مؤاخذة يطلع الشاب سرسري، يطلع مش ابن حلال، يطلع كذا يطلع كذا، فتروح بمين؟ بالاهل. فالقانون هذا عملوه للاجئين فكثير منيح، لانه عندنا اصلا احنا بالبلد هون طبع اولاد البلد ما بيتجوزوا على 15. لأن أول شيء الحياة المعيشية مش كويسة، هاي وحشة. ثاني شيء مش مؤهلين للزيجة، الزواج يعني مش مؤهلين لهم مرة، لا عندهم خبرة ولا عندهم أي شيء، وبدمروا أهاليهم بدمروا حالهم. شو واحد يتجوز على عمر 15 سنة؟ لا أنا بالنسبة لي يعني ما في أي مشكلة، عشان نرجع لورا تقريبا 20 سنة و 30 سنة ولهسه، يعني حاليا بمصر ماشيين هذا القانون، تمام؟ أنه البنت بتقدر تتجوز أول ما تبلغ، تمام؟ وأنا منه علي أنه هذا الشيء طبيعي، يعني ما مو شايف فيه مشاكل أبدا. مسؤوليه كبيره بتكون. تمام، أنا معك. هلا البنت متى بتبلغ؟ قبل الشاب، مزبوط كلامي؟ فيعني بتكون كاملة جسديا، تمام؟ الشاب نفس الشيء، الشاب بعد ال 15 بكون بلغ وبكون كامل جسديا. ضد القانون. طب ايش فكرك اقل عمر مفروض يكون؟ 21، واحد من 18 ل 21 يعني. للبنت ولا الشاب؟ الولد والبنت. يعني هون عندنا احنا السن المعقول للزواج للبنت او الشاب ماكسيموم 22 20، يعني إن كان حد اقصى يعني 18 ممكن. يعني من بصراحه بهاي الايام يعني 20 وما فوق. 20 25 للشاب ولا للبنت؟ للشاب وللبنت. مرحبا. احنا هلا صار اسبوعين من لما صورنا هدولاك الفيديوز وسالنا كل هدول الناس، كنا عم نستنى للنتائج والاحصائيات تدخل، وهينا عنا اياهم. خليني اطلع لكم اياها ويلا خلينا نبدا. فطلع انه 60% تقريبا 60% من كل حد سالناهم سامعين عن هذا القانون
و40% مش سامعين عنه. بعدين لما سألنا الناس ايش رأيهم عن هذا القانون، 92% كانوا ضده رافضينه تماما، 5% كانوا بدعموه، وفي 3% حكوا برأيهم في إيجابيات وفي سلبيات ما كانوا عندهم رأي. طب ماشي، بس ليش هيك الناس حكوا؟ اللي كان بدعم كان في سببين رئيسيين. أول إشي هذا بخفف الضغط المادي على الأهالي اللي بدهم يزوجوا ابنهم أو بنتهم، وثاني إشي هذا للسوريين اللي كانوا بسوريا مسموح لهم يتزوجوا تحت 18. بس اللي كانوا ضد هذا القانون كمان كان في سببين. أول إشي اللي عمره 15 ما بيقدر يتحمل مسؤولية الزواج والمصاري، وثانيا ما راح يقدروا يكملوا بالمدرسة أو الجامعة. بعدين حوسط الأعمار تقريبا 5% أعطوا مفروض يكون أقل عمر اللي يكون مسموح للزواج 17 أو تحت. 57% أعطوا بين الأعمار 18 ل 20. ربع كل الناس بين 21 و 23. 6% 24 وفوق. بعدين كان في 7% أعطوا أعمار مختلفة للرجل وللأنثى عشان الفرق بيناتهم كانوا 2 3، وبس شخص منهم حط عمر الأنثى تحت 18. واعملوا سبسكرايب، وإن شاء الله نشوفكم الأحد الجاي.